اوكي، اذا عندنا حجم عادي كبير بزاف، ما فيش لاتكس، ملمس نحيف، شعور شديد. واخا نكت الفراء، نكت. علاش خصهم بالون بنكت الفراويله؟ شي نهار يقدر يبان لكم دابا ماشي قريب، من المحتمل أنه يوقع شي واحد غيوافق على ممارسة الجنس معاك. مبروك. ايوا، ها؟ واش ما نسيتو شي حاجة؟ نعم، حتى هذا مهم، ولكن راني نمعني لكم على الواقي. فكرة مهمة أنكم تستعملوا الواقي منين تمارسوا الجنس. الواقي مم. وسيلة فعالة لمنع الحمل وحتى باش تمنع ال HIV وعدوات ها؟ منقولة جنسية أخرى. واخا بالي باللي خاص لي يعاونكم. خليني نعطيك شي نصائح على كي تقدر تستخدم الواقي الذكري بشكل صحيح. تحقق من تاريخ انتهاء الصلاحية على الغلاف ديال الواقي الذكري باش تأكد أنه ما انتهاش الصلاحية ديالو. حل الغلاف الواقي وعمركم ما تستعملوا سنانكم ولا شي حاجة ماضية، حيتاش يمكن لكم تخسروا ولا تقطعوا الواقي. قبل ما تمارسوا الجنس خرجوا الواقي الذكري. خاص يبان لكم بحال شي قبعه صغيره، موراها مسكوا براس الواقي باش تحيدوا الهواء. موراها هبطوا الواقي الذكري لتحت لقاعد القضيب المنتصب. الواقي خاصو يهبط لكم بسهوله، الا لا راه يقدر يكون مقلوب وخاصكم ترميوه وتجيبوا واحد اخر. استعمل كل واقي ذكري للممارسه الجنسيه وحده فقط. بعد القذف خرج القضيب وهو باقي منتصب. مسك من التحت ديال القضيب باش تحافظ على الواقي الذكري من السقوط. حيد الواقي وربطه بواحد الربطه في التالي ديالو باش تخلي السائل المنوي للداخل. من الاحسن تحطوه في مورها في شي منديل ورميه في شي سله مهملات. كيجي الواقي الذكري في اشكال واحجام مختلفه، كيكونوا حتى بالوان ومادات صنع مختلفه. من المهم انك تلقى شي واقي كترتاح فيه انت والشريك ديالك. بعض الواقيات الذكريه فيها المزلقات في الصنع ديالها باش يكونوا اكثر راحه اثناء ممارسه الجنس، بينما واحد اخرين ما فيهمش. فيمكن لكم نتوما تشريو وتزيدوا فيهم المزلقات اللي كيكونوا مصنوعين بالماء بحال اللي كيمكن لكم تلقاوهم عند الصيدليات. عمركم ما تستعملوا الفازلين ولا المزلقات المصنوعه من الزيت، حيتاش غيخسروا لكم الواقي. يمكن لكم تشريو الواقي الذكري في العديد من المتاجر، بحال عاده في الصيدليات ولا في بعض المرات في الحوانت ولا حتى في شي محطه الوقود. ما كاينش شي حد ادنى للسن باش تشريو الواقي ولا حتى حد اقصى. اذا الا كنتم مزهرين اول مره غتمارسوا فيها الجنس ما غتكونش اخر مره. تفكر باش تكون دائما مسؤول. احمي صحتك وصحه شريكك ودائما استخدم الواقي. اوه، هذه اخر مره نصيفط فيها كريم باش يشري البالونات. نتلاقاو المره الجايه. السلام عليكم، وما تنسوش تشتركوا في القناه ديالنا ولا شجعونا باللايك والبارطاج. بسلامه.